السلام عليكم البنات، مرحبا بكم معايا في قناه فاتي فلور تيفي. اليوم ان شاء الله غادي نقدم لكم عصير ديال المندرين بالبنان وخيزو، كيجي رائع. وغادي نضيف له حامضه، كيجي رائع البنات. المذاق ديالو كيجي بنين بزاف واقتصادي وكيعطي كميه كثيره. نتمنى تجربوها البنات. ما تنساوش الاشتراك في القناه والضغط على زر لايك الى عجبكم الفيديو. يلا نبداو على بركه الله. عندي هنا قياس كيلو ونص ديال المندرين، حامضه كبيره، 4 ديال البنانات وجوج خيزويات سلقتهم. انا كنسلق خيزو بكميه كثيره وكنديرو في الكونجيلاتور، وكنجبد القياس اللي بغيت وكنديرو مع العصير. دابا غادي نمروا ان شاء الله، غادي نقيو المندرين والحامض والبنان وغادي نطحنوا كلشي. وهذا العصير البنات ما تكتروش فيه الماء منين تجيو تطحنوا المندرين، حيت المندرين كيكون فيه الماء بزاف. انا وليداتي دابا ما كيقدروش ياكلوا المندرين حيت الحال بارد، كنديروا لهم عصير كيحماقوا عليه كلهم كيعجبهم. واكثريه ملي كنضيف له البنان وخيزو كيعطي مذاق رائع. نتمنى تجربوها البنات. يلا نبداو على بركه الله، نقيو المندرين والحامض. وها هو المندرين البنات من بعد ما نقيناه انا ووليداتي. دائما المندرين ملي يكون عندكم كثره شاركوا وليداتكم حتى هما يعرفوا شنو كديروا ويعرفوا العصير اللي كيشربوا شنو فيه. ايوا دابا غادي نمروا البنات، غادي نطحن هذا الشيء كما قلت لكم. ما تكثروش الماء باش يجيكم العصير ديالكم خاطر. تمرة نقينا المندرين كامل والحامضه اللي كانت كذلك. البنان غادي نخليوه حتى التالي باش ما غاديش يكحل، غادي نطحنوه مع الحامضه باش يبقى في اللون ديالو. ايوا دابا غادي نمر ان شاء الله، غادي نطحن بلا ما نطول عليكم الفيديو. غادي نطحن ونوريكم النتيجه الاخيره. وهذا الشيء اللي بقى البنات غادي نعاود نزيد نطحنو. هانتوما كما كتشوفوا رديتو الغراف ديال العصير وغادي نضيف له المندرين والحامض ما تكتروش الماء باش يجيكم العصير ديالكم زوين. هانتوما شوفوا القياس، راني ما كثرتش الماء باش يجيكم العصير ديالكم خاطر وزوين. وغادي ناخذوا 4 البنانات ديالنا، غادي نقيوهم ونقطعوهم ونطحنوهم كذلك، وغادي نضيفوا عليهم خيزو والحامض باش ما غاديش يكحلنا البنان ويبقى لنا العصير ديالنا في لونه. وها هو الليمون مطحون مع خيزو، وباقي لي كميه كذلك غادي نطحنها مع البنان، وباقي لي المندرين والحامض كيعطي كميه كثير هذا العصير. يلا نطحنوا دابا البنان وخيزو والحامض. وكميه قليله من الماء. ودابا غادي نطحن. وها هو البنات من بعد ما طحنتو كما كتشوفوا راه كيجي ثقيل، باش ملي غادي نطحنوا المندرين غادي يجي العصير هو هذاك. اسمحوا لي البنات على التصوير، راني كنصور بيد وكنخدم بيد باش يوصلكم الفيديو وتفهموا الطريقه. نتوما شوفوا العصير ديالنا كما قلت لكم كيبقى في لونه ما كيتغيرش. شوف راه كيجي رائع البنات. نتمنى تجربوه، والله فيه فوائد كثيره لولادكم وليكم. ودابا غادي نستمر نكمل العصير ديالي، نتلاقاو في الشكل النهائي. وها هو العصير ديالنا البنات، كيجي فيه هاد الكشكوشه غادي نزولوها ما تخليوهاش.
وكما كتشوفوا العصير كيجي خاتر. المذاق ديالو كيجي بنين بزاف. وبالنسبه لسنيده البنات كل وحده دير قياسها، كل وحده دير القياس ديال حلاوه العصير. وكما كتشوفوا كيلو ونص ديال المندرين عطاتني العصير كتير. نتوما راه بانيو كبير عامر. وها هو العصير ديالنا البنات، نتمنى تجربوه، راه كيجي خاتر وزوين بزاف ومفيد بزاف للوليدات. يلا بالصحه والراحه، السلام عليكم.